سيداتي، أول شيء ساداتي، مرحبا بكم. كما على بالكم، اليوم فريق الجزائري الشقيق راح يلعبوا مقابلة مع كوريا تاع الجهة اللي من، وعلى هذا الشيء راح نسيبورتيهم. نوعد الشعب الجزائري إذا ربحتوا المقابلة تاع اليوم نهبط لكم 27 ألف هاربين وعيش يا خدام. نوعد الشعب الجزائري إذا ربحوا الماتش تاع اليوم نبعث لكم 50 ألف واحد من كوريا يبني لكم 50 ألف bâtiment و à vie. ما تزيدوش تغنوا deux pièces cuisine وين نديرك يا زين، deux pièces cuisine وين نديرك يا زين. نوعد الشعب الجزائري اذا ربحوا الماتش تاع اليوم نجيب لهم conteneur تاع les Galaxy S5 نسربيه للشبيبه وتحلى الحياه. و puisque قالوا لي باللي الشعب كاع وحاب يتزوج، نبعث لكم بابور تاع الكوريات دايرينهم mise à jour algérien، يطيبوا المطلوع وبالجماعه ما يديروش طعام، يديروا الروز. من داك جيبهم الكوريا يشوفوا ماليهم، sinon يدوروا عليكم كي les pitbulls. راني نتكل عليكم يا جزائر باش ما تبهدلونيش قدام العديان، وكما تقولوا انتم 1 2 3 viva l'Algérie.